السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. اذا نكملوا الجزء الثاني من هذا الدرس الاول اللي هو لي زوند ميكانيك بروغريسيف. الوغ كنا في الدرس يعني في الجزء الاول كنا تكلمنا على لي زوند ميكانيك بروغريسيف، لي ديفينيسيون ديالهم، لي تيب ديالهم، ترانسفيرسال، لونجيتودينال. تكلمنا على لي زوند سونور. دابا غنشوفوا لا سيليريتي دو بروباغاسيون دون اونت. لا سيليريتي دونك ببساطة هي لا فيتيس، يعني العلاقة اللي مشهورة اللي شفنا شحال من خطرة. لا فيتيس كتساوي لا ديستانس باركورو sur la durée de propagation. هاد العلاقة هادي غنستعملوها بزاف. الوغ بيان سور هادي راها بالمتر وهادي بالسكوند. بطبيعة الحال غتبقى لينا لا فيتيس بالمتر باغ سكوند. دونك قلنا بلا دي شنو هي؟ سي لا ديستانس، مسافة parcouru والدلتا تي هي لا durée de propagation. La durée de propagation. D'abord, on chauffe le retard temporel taux. Alors, le retard temporel, ou là tout simplement le retard. Donc, quand on a dit taux. شنو كنعنيو بهذا لو روتار؟ دونك غنشوفوا واحد الرسم. دونك هنايا الى اعتبرنا هذا هو الفيبرور كي فان بوزي اون بيرتورباسيون على هاد لاكورد هادي. الوغ هنا لاحظتوا هو لو طون، لا دوري هي هادي. دونك هنا في اللحظه الصفر تي كتساوي زيرو. من بعد فاش وصلنا لهاد البوان هادي شحال كانت عندنا هنايا؟ 0.18. مزيان. دونك هنايا لا ميم ديفورماسيون، يعني لا ميم اوند، ولكن كانت واحد لو روتار ما بين هاد لو بوين وهاد البوين، لان يعني هاد البوين هادي يعني عندها واحد لا ديستونس كتبعد على اس، دونك غيكون واحد لو روتار. الوغ هنا وصلت، ولكن كتوصل بواحد ان سيغتان طون، ان سيغتان روتار. هذا هو اللي كنسميوه لو روتار، روتار temporel طو. الا مشينا لهاد البوان حتى هي بحال هكذا. دونك هنا في 0.18 في هاد لانستون تي. الوغ الا وصلنا للاخرى غنكونوا وصلنا ليها في 0.82. دونك هنايا كاين عاوتاني واحد لو روتار. هذا هو المفهوم ديال الروتار، يعني هو المده الزمنيه اللي كتكون فاصله ما بين هاد الجوج هادو. دونك الحساب ديالها غنشوفوه. الوغ الحساب ديالها هو كناخذوه من هاد لا فورمول هادي. سي لا ميم فورمول، غير هادي ان كا اكسبسيونيل. دونك في كتساوي هي المسافه وهي كتكون ما بين دو بوين يعني بيان ديتيرميني، ديفيزي بار طو اللي هو التاخر الزمني ولا لو روتار طومبوريل. دونك نكتبوها. الوغ دونك طو كتساوي هي اس ام، يعني المسافه ما بين la source est un point M du milieu matériel. عندنا هنا هاد العلاقة هادي، bien sûr هادي بالسكوند، هادي بالمتر، وهادي بالمتر par seconde. Alors pour la définition ديال le retard temporel, donc chaque point في هذه الحالة نسموها M. chaque point M reproduit le même mouvement
mouvement que la source S, mais avec un retard اللي هو طو. بطبيعة الحال طو شنو هو الفرق ما بين فين كانت الموجة، يعني الانستون فين كانت الموجة وفين وصلت. دونك هي مثلا تي ام غنديرو لها هي تي ام موان تي اس. غير هو ما كنبقاوش نقولوا تي ام تي اس، دونك نقولوا طو نيشان، يعني لو روتار نيشان. هو كيقول لك كالكولي لو روتار طو entre les points S et M. صافي انت كتطبق العلاقه، كتكون عندك المسافه كتقدر تحسبها يعني بلا ريغل ولا بشي حاجه، يعني ان ايشيل اون ايشيل، وكاينه لا فيتيس كتكون ديجا حسبتيها، دونك كيبقى لك غير تحدد طو. دونك en général entre deux points فشنو كنديرو طو كتساوي هي ام بريم مقسمة على في، وبيان سور افيك طو هي تي بريم ناقص تي. الوغ كاينه واحد الملاحظة، هو انه pour une onde le long d'une corde la vitesse s'écrit de deux façons. هاد الاولى اللي شفناها في كتساوي تي على دلتا تي، والثانيه هي تي قسم على ميو الراسين ديالهم. دونك هنايا حاله خاصه بالنسبه لاكورد، كيقدروا يقول لكم حسبوا لنا الفيتيس، ولكن ما كيعطيكمش المسافه لا ديستانس، ولا كيعطيكم لو روتار ولا اكسيتيرا ولا لا دوري، كيعطيكم تي او ميو. دونك شنو هي تي شنو هي ميو؟ دونك تي alors T c'est la tension de la corde bien sûr en نيوتن. وهذيك ميو هي الكتلة الطولية ماس لينيك. Ça veut dire que masse par unité de longueur، يعني غتكون kilogramme par mètre dans le système international des unités. ou bien sûr donc كيفاش غتولي مو كتساوي هي la masse sur la longueur. Donc M c'est la masse de la corde ou L sa longueur. Bien sûr هذه بالكيلوغرام وهذه بالمتر. مزيان دابا غنشوفوا لي ديمونسيون ديال لي زوند، يعني كاين واحد سميتو الكلاسمون اخر ديال لي زوند على حسب لي سميتهم لي زاكس qu'elle se propage avec. Alors كاينين لي زوند اللي هما unidimensionnel. دونك شنو كنعنيو بهادي؟ دونك هاد لي زوند هادو elle se propage
selon une seule direction. Selon une seule direction. دونك هذه الوغ غنشوفوا الحبل. دونك غنرسموا واحد شويه الحبل هنايا. دونك داير بحال هكذا. الوغ الا لاحظتوا معايا هنايا، دونك هنا لا ديريكسيون دو بروباغاسيون هي هذه، يعني il suit l'axe x. مزيان. دونك هاد البوين هادي اللي كانت هنا ولات هنا، دونك دارت هاد لو ديبلاسمون هذا، ولكن فاش ديبلاسات اشنو اللي تغير؟ واش اكس ولا اكس و ايكغيك ولا ايكغيك؟ الوغ اكس ما تغيراتش، فاش كتبقى طالعه ولا نازله كتبقى يعني عندها لو ميم ابسيس، ولكن بالنسبه سميتو الايكغيك هو اللي كيتغير. دونك هنايا غتولي عندها ايكغيك 1، هنا ايكغيك 2، ايكغيك 3، وترجع عاوتاني الايكغيك 0 كيف ما كانت. ولكن دون تو لي كا عندنا غير اكس واحد اللي كتوقع، يعني le mouvement se fait selon une seule axe، يعني une seule direction صافي. دونك هادشي علاش كنقولوا اوني ديمونسيونيل، وهذه كاينه في الحبل في لاكورد. الوغ deuxième type la classement bidimensionnel. alors هادو تا هما شنو كنعنيو بهم؟ بطبيعة الحال كيبان ليا راكم فهمتوا شنو غيوقع. il se propage selon deux axes là dans toutes les directions d'une surface. يعني il se propage نقولوا selon deux axes ولا نقولوا deux axes، يعني بحال sur un plan في مستوى. الوغ هذه المثال ديالاش ديال حوض مائي ديال الماء. الوغ بالنسبه للماء مثلا كاين عندنا واحد الحوض بحال هكذا. الوغ اشنو كيوقع الى حنا واحد الحجره هنايا؟ الى حنا واحد الحجره كتبقى واحد الدوائر دي سيركل بحال هكذا. هادو هما لي زوند كتسمى اوند ميكانيك حتى هيايا. وكيفاش غتكون ترانسفيرسال، ياك حتى هي ترانسفيرسال. هنا الا خدينا واحد البوين هنايا هنا، الوغ هاد البوين هادي وغندير واحد لاكس اللي هو بحال هكذا. بيان سور هذا اكس وهذا ايكغيك. دونك اش كتلاحظوا بالنسبه لهاد البوين هادي؟ هنا عندها واحد الاكس، الوغ هنا عندها اكس 1، وهنا عندها نكتبها هنايا ايكغيك 1. لكن الا مشات للبوين لهنا، حيت بطبيعه الحال راه غتنتشر هكذا، دونك الا مشات لهنا غيولي عندها شنو؟ غتولي عندها عاوتاني هنا اكس 2 وهنا ايكغيك 2 مختلفين. يعني شنو اللي كيختلف دابا؟ كيختلف الاكس على فوا الاكس والايكغيك. دونك هنايا سولون دو زاكس. الوغ هذه اللي كتسمى onde bidimensionnelle، وهي اللي كتكون في لو كا ديال لو. دونك هنا لو كا ديال لو وهنا لو كا ديال لا كورد. الوغ بقات لينا تري ديمونسيونيل، وهاد تري ديمونسيونيل بطبيعة الحال il se propage selon les trois axes ou bien dans l'espace. Donc نقولوا اللي هي onde tridimensionnelle tridimensionnelle. Donc il se propage, elle se propage dans toutes les directions
tout simplement dans l'espace. Dans l'espace. Alors d'abord نحاول ندير واحد الريزومي. دونك هنا اللي كان عندنا اس اللي هو سورس لا سورس الفيبرور مثلا. هنا غتمشي الموجه لوند ميكانيك. غنحاول نرسم الوسط احسن. هنايا اس مثلا، وهذا في التمارين. دونك في التمارين سواء كيعطوك اون متر يعني لا ديستانس باركوري ولا لا دوري اون تي، يعني هو في لا بلوبار دي كا كيعطيكم اكس يعني لا ديستانس، حيت هي اللي ساهله. الاخرى غنشوفوها من بعد اللي هي كتسمى ليلونغاسيون الاستطاله. دونك هنا قلنا غيكون عندنا اس. هنايا بدات لو موفمون يعني بدات لا بيرتورباسيون ووصلت لهنايا. دونك هنا عندنا واحد البوان M1 وهنا عندنا البوان M2 وهنا عندنا البوان الوغ نسميو هادي M2 وهادي M3. بالنسبة لهاد M2 هادي فهي كتسمى لومبليتود الوسع. امبليتود ديال لوند امبليتود. هاد الام هادي كتسمى فرون دو لوند. فرون دو لوند جبهة الموجة، يعني هي من كتبدا الموجة يعني كتوصل لهاد الام 3 قبل من هاد الام 1 هادي. بطبيعة الحال هنايا غيوقع لكم واحد الخلط، كيفاش حتى هي غتوصل هنا الاولى عاده غترجع لهادي، ما يمكنش، خاصها تكون في ام 1 عاده تدوز لام 3. الوغ هنايا غنمشيو نيشان للشكل هو اللي غتفهموا منه مزيان. الوغ هنايا شوفوا معايا هاد البوان بلو وهاد لو بوان اللي حداها الحمراء او لا، المهم شوفوا معايا هنايا اشنو غيوقع. لوند arrive او بوان بلو. مزيان، دابا شكون اللي غيتحرك الاول، واش هادي ولا هادي؟ كتلاحظوا هاد البوان بلو اللي كانت هنايا طلعات ياك، دونك هي اللي تحركت الاولى ومن بعد رجعت لبلاصتها. سا فو دير كوا؟ سا فو دير كو هادي هي الاولى كتهز il vibre la première c'est le premier point ومن بعد عاد هادي كتكون الدوزيام. علاش كاين هادشي؟ لان هذا راه ماشي اون فونكسيون دو طون، اون فونكسيون دو ديستانس باركوري. لو اننا درنا هاد لا كورب هادي اون فونكسيون دو طون بيان سور غنلقاو هذه هي الاولى غتطلع الفوق وغتهبط، ومن بعد هذه هي اخر وحده غتطلع وغتهبط. باغ كونطخ ملي كيكون عندنا بالديستانس هذه كتكون هي المقدمه ديال الموجه لو فرون دو لوند. عاد من بعد هنايا كتولي لا فان دو بيرتورباسيون، يعني كتولي لا كورد كيصبح اون روبو. متفقين دابا؟ دونك هاد لو فرون دو لوند الوغ الا بغينا نحسبوه ولا بغينا نستعملوا ديك العلاقه كنديروا لا فيتاس. دونك لا فيتاس كتساوي غالبا كيقول لك حسب الفيتاس، مي هذه كتقدر تحسبها هي اس ام يعني المسافه اس ام لا ديستانس اس ام 3 divisé par T3 moins T0. T3 هي فين كاينه هذه و T0 هي في المنبع في لا سورس. بيان سور هذه غالبا كتكون كتساوي 0، دونك كتبقى غير T3 وهو في ليكزرسيس كيقول لك ا لانستون تي ولا T1 ولا T3، دونك هي هذه نيت. دونك غنشوفوا هادشي في التمارين ما تخافوش. الوغ دابا الا بغينا نحسبوا هاد T1 هادي، يعني غيقول لك كالكولي لا فان دو بيرتورباسيون ولا لا دوري دو بيرتورباسيون. الوغ لا دوري دو بيرتورباسيون بعدا هي الاولى هي هادي. الوغ هنا الا حسبنا هاد المسافه هادي، حيت هنا دابا بالمسافه، الا حسبنا هاد المسافه غتكون هي
لا لونغور ديال لوند، طول الموجة، ولكن إلا حسبناه en fonction du temps غتكون هي la durée de perturbation. Donc la durée de perturbation هي دلتا تي كتساوي هي M1 M3 مقسمة على لا فيتيس M1. Alors هنا c'est la fin de perturbation, de la perturbation. Alors هنايا بغيتكم تعقلوا لي غير على ان لو فرون ديال لوند هو M3 ماشي M1، ودائما نركز على اكس، واش عندي اكس ولا تي. هو كيف ما قلت لكم غالبا غتكون اكس، ولكن ردوا البال مزيان. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو هذا. الى فيديو اخر ودرس اخر، ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو الفيديو اللي عجبكم مع الاصدقاء ديالكم باش تكون الاستفاده يعني جماعيه. ما تنساوش ان الفيزياء هو للجميع، وشكرا.